ثم قال رحمه الله: أبنية المصادر. لما فرغ من بيان عمل المصدر وعمل اسم الفاعل وعمل اسم المفعول، لما فرغ من أعمال هذه الثلاثة، شرع الآن في بيان أوزانها، وهذا في الحقيقة مبحث صرفي. مبحث صرفي. المصدر ما وزنه؟ على أي وزن يأتي؟ مثلا الفعل ضرب. الفعل ضرب ما مصدره؟ ضرب. مصدره ضرب. طيب ما وزن ضرب؟ فعل. فعل بفتح الفاء وسكون العين. تمام؟ هذا المصدر قياسي. ما معنى قياسي؟ يعني كلما جاءك فعل ماض ثلاثي متعدي مثل ضرب على وزن فعل، تمام؟ كل فعل ثلاثي على وزن فعل فمصدره على وزن فعل، مثل ضرب ضربا، كتب كتبا، هذا الأصل. وعد وعدا. فكل فعل ثلاثي متعدي مصدره يكون على وزن فعل بفتح الفاء وسكون العين. وعد وعد، ضرب ضرب، وهكذا. واضح هذا؟ هذا مثال واحد فقط الذي سندرسه الآن بالتفصيل. الآن سنشرع في أبنية المصادر، وهذا مهم جدا أنك يعلمك هذا الباب كيف تأتي بالمصدر وعلى أي وزن تأتي به. نقول المصادر، المصدر كما عرفنا في الدرس السابق، المصدر هو الذي يوافق فعله في الحروف، فإن كان فعله ثلاثيا فهو ثلاثي، رباعيا رباعي، خماسيا خماسي، سداسيا سداسي. فضرب مصدره ضرب، ثلاثي ثلاثي. انطلق مصدره انطلاق، رباعي رباعي. انطلق خماسي، انطلق خماسي فمصدره خماسي. نعم. دحرج دحرج رباعي، مصدره أيضا رباعي، وهكذا. فالمصادر قد تكون ثلاثية وقد تكون رباعية وقد تكون خماسية قد تكون سداسية. على كل حال الآن نقول المصدر قد يكون سماعيا وقد يكون قياسيا. الناظم سيتكلم الآن عن المصدر القياسي. ما معنى قياسي؟ يعني لك أن تقيس عليه بدون أن ترجع إلى القواميس والمعاجم. فمثلا كلما وجدت فعلا ثلاثيا متعديا على وزن فعل، فأنت بدون ما ترجع القاموس تقول مصدره على وزن فعل، مثل ضرب ضرب. هذا قياس أم سماع؟ قياس، يعني لك أن تقيس عليه كل كلمة جديدة تأتيك. أما السماعي فهو موقوف على السماع، يحفظ ولا يقاس عليه. واضح هذا؟ هذه مقدمة. إذا نشرع الآن. قال رحمه الله: فعل أي وزن فعل، وهو مفتوح الفاء وسكون العين. قياس مصدر المعدى، أي هو قياس لمصدر الفعل المتعدي من ذي ثلاثة، أي إذا كان ثلاثيا. مثال: كرد ردا. يعني يقول فعل أي الاسم الذي على وزن فعل بفتح الفاء وسكون العين، هذا يكون قياسا مضطردا لكل فعل ثلاثي متعدي. مثل إيش؟ مثل ضرب. لو تأملت في ضرب فهو فعل ثلاثي متعدي وليس بلازم على وزن فعل مفتوح الفاء والعين. هذا كيف يأتي مصدره؟ يأتي مصدره على وزن فعل بفتح الفاء وسكون العين. مثال: ضرب ضرب. مثال آخر: رد. ما مصدره؟ رد ردا. هنا فقط اللهم أن رد حصل فيها إدغام. رد أصلها ردد على وزن فعل، فمصدرها يجب أن يكون على وزن فعل، لذلك نقول رد ردا. ردا أصلها فعلا. واضح؟ وهذا مثال فقط للمضاعف، والمضاعف قد يلبس، لكن المثال الواضح له
ضرب ضربا. مثال آخر وعد، وعد فعل ثلاثي متعدي على وزن فعل، فإذا ما قاعدته؟ قاعدته وقياسه، لما نقول قياسه يعني قاعدته المضطردة أن يكون مصدره على وزن فعل، فتقول وعد وعد، تسكن العين وتفتح الأول. ثم قال وفعل اللازم. أما إذا كان الفعل على وزن فعل، اللازم يعني كان لازما وليس متعديا، فهذا كيف يأتي مصدره؟ كيف بابه؟ كيف قياسه؟ كيف قاعدته؟ قال الناظم بابه فعل. مثال فرح، فرح كيف مصدره؟ فرح فرح، فرح فرح، فرح على وزن فعل، لازم متعدي لازم. إذن إيش قاعدته؟ ما قياسه؟ قياسه أن المصدر يكون على وزن فاعل بفتح الفاء والعين، فتقول فرح فرح. مثال ثاني جوي، جوي زيد، جوي زيد يعني أصابه مرض في الجوف، في جوف بطنه بسبب العشق، فيقول له جوي، جوي على وزن إيش؟ فعل، لازم متعدي لازم. إذا ما قاعدته؟ كل فعل على وزن فعل وهو لازم فمصدره يجب أن يكون على وزن فاعل، تقول جوي جوا، فرح فرح، شلل شلل. واضح؟ لذلك قال الناظم كفرح وكجوان وكشلل. هذه أمثلة للمصادر وليس للأفعال، جاء بالمصدر هنا ولم يأتي بالفعل، نفس الشيء. ثم قال وفعل، إذا جاءك فعل على وزن فعل اللازم وليس المتعدي، مثل ماذا؟ مثل قعد، قعد فعل ثلاثي على وزن فعل وهو لازم، كيف يأتي مصدره؟ أنت بالفطرة تأتي به، ما مصدر قعد؟ قعد قعودا، قعود على وزن إيش؟ فعول. قال الناظم له فعول باضطراد يعني دائما. مثال كغدا، غدا أو غدا، نعم تقول غدا زيد، يغدو المصدر غدوا، غدا مثل قعد، فهو فعل ثلاثي على وزن فعل وهو لازم. ما قاعدته؟ مصدره يجب أن يكون على وزن فعول، فعول بضم الفاء والعين، فعول، فتقول غدو قعود، وهكذا. ثم قال ما لم يكن، يعني إلا إذا كان مستوجبا لواحد من هذه الأوزان الثلاثة. يعني نقول نحن دائما كل فعل ثلاثي على وزن فعل مثل قعد فمصدره على وزن فعول مثل قعود، هذا دائما، إلا في ثلاث حالات، إلا إذا كان يتطلب واحدة من هذه الأوزان الثلاثة. قال الناظم ما لم يكن مستوجبا فعال، فعال واحد، أو فعلانا هذا اثنين، فدري هذا حشو، أو فعال هذا الثالث. فإذا كان الفعل يتطلب وجود واحد من هذه الأوزان الثلاثة فأعطه إياه ولا تعطيه فعول. ثم فصل قال فأول، أي فالوزن الأول لذي امتناع، أي اجعله للفعل الذي يدل على الامتناع والرفض. قال الناظم مثل إيش؟ كأبى، أنت بالفطرة كيف تأتي بمصدر أبى؟ أبى إباء، إباء، إباء على وزن فعال، تمام؟ لو تأملت في أبى فهو مفروض مثل قعد لأنه فعل ثلاثي على وزن فعل، فكان يجب أن يكون مصدره على وزن فعول، صح؟ لكن العرب قالت إيش؟ أبى إباء. لماذا؟ لأن هذا الفعل يدل على الامتناع والرفض، فكل فعل يدل على الرفض والامتناع هذا لا تعطيه فعول وإنما تعطيه فعال. واضح؟ الوزن الثاني كذلك لو كان يحتاج إلى وزن فعلان فأعطه إياه، وهذا متى يكون؟ قال الناظم والثاني وهو وزن فعلان تعطيه متى؟ للذي اقتضى تقلبا، إذا كان الفعل، هذا ظريف يعني، إذا كان الفعل يدل على تقلب الشيء وفورانه. مثل ماذا؟ مثل جال، تقول في مصدره جال جولانا،
غلا غليانا، هذا فيه تقلب صح ولا لا؟ فهذا مصدره يكون على وزن فعلان، غليان، جولان، واضح؟ ولا تعطيه فعول الذي ذكرناه في الأول. هذه حالة استثنائية الثانية. الحالة الاستثنائية الثالثة قال الناظم بقي معنا ايش؟ الوزن الثالث وهو فعال. فعال متى يأتي فعال؟ قال الناظم للداء. للداء فعال، إذا كان الفعل يدل على مرض عافانا الله وإياكم فهذا تعطيه وزن فعال. مثل ماذا؟ سعل، سعال، زكم، زكام، واضح؟ هكذا. لماذا نعطيه هذا الوزن؟ لأنه يدل على المرض، فصارت هذه الأوزان الثلاثة مستثناة. واضح هذا؟ طيب، ثم انتقل إلى مبحث جديد. عفوا، قبل أن بقي معنى آخر. قلنا فعال يأتي للمرض صح ولا؟ ويأتي أيضا لمعنى آخر. قال الناظم أو لصوت. كذلك إذا كان الفعل يدل على الصوت فأعطه فعال. مثل إيش؟ بكى، بكاء، بكاء على وزن فعال. نبح، نباح، وهكذا. انتهينا الآن من الفعل إذا كان على وزن فعل وهو لازم. ننتقل الآن إلى وزن آخر وهو وزن فعيل. هل يأتي الفعل الماضي الثلاثي على وزن فعل مصدره على وزن فعيل؟ نحن قلنا فعل، مثل قعد، ما مصدره؟ فعول، قعود، إلا إذا كان في حالات إيش؟ ثلاثة استثنائية شرحناها انتهينا منه. الآن نظم يقول هل يمكن أن يأتي الفعل فعل مثل قعد مصدره على وزن فعيل فيقال فعل فعيل؟ يقول ناظم ممكن، وهذا إذا كان يدل على شيئين. وشمل سيرا وصوتا، إذا كان يدل على السير المشي أو كان يدل على الصوت فحينئذ يأتي مصدره على وزن فعيل. مثلا تقول رحل، رحيل. وفي الصوت تقول صهل، صهيل. واضح هذا؟ هذا معنى قول الناظم وشمل سيرا وصوتا الفعيل كصهل. انتهى.